السلام عليكم كل متابعي انوار vlog، bonjour. اليوم رجعت لكم في فيديو جديد. دركا راهي 5 تاع الصباح. Bon، الناس اللي هضرت معايا في الانستغرام في ال privé قلت لي confirmer لنا على هذه الحكايه، parce que بزاف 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 اللي بغاو مني ن confirmer لهم على est-ce que صح هاد الحكاية اللي راهي تدور في les réseaux sociaux. قال لك AIMA مش راح تزيد تمد للناس اللي داخلين sans visa وكاع كذا وكذا. Bon، درك رانا في بورتو اليوم. Mais هنا كاين بزاف تاع l'administration اللي لازمك تبكر باه تفوت بكري. كيما par exemple في ال finance عندهم 30 تاع السينيا في النهار اللي ويخلصوا، يعني الناس تروح تحكم la chaîne من مع 6 تاع الصباح وتستنى ال finance باه تفتح على 8. هذا هو ال système، كاين في الكنايم، كاين في بزاف الادارات. على كل حال bon، انا déjà والله ما رقدت على بالكم، parce que تعرف هذيك هي، الواحد كمل القصره الوحدة الزوج ما بقاش. المهم دوك نروحو ثما ونشوفوا واش كاين ان شاء الله. Et voilà، هذيك هي، راني وصلت، راني هنا وعلى بالكم راني déjà بكرت وما رقدتش الليل كاع. زعما راني داير في بالي خرجت بكري، زعما داير في بالي راح نكون انا الاول، والله لا كاين الغاشي. نوريكم كيما راكم تشوفوا، راه كاين الغاشي، كاين الغاشي، وانا درك رانا قدام الكنايم كيما راكم تشوفوا. رانا لحقنا، دوك خاصنا نستناو نشوف هما يفتحوا على 8 ولا 8:30. دوك رانا دخلنا، رايح كم ال ticket. كيما راكم تشوفوا راني في ال neuf، انا ال neuf. طاب راني نشوف راهي في ال six. دوك ندخلو نشوفو واش كاين ونقول لكم ان شاء الله. ما بقاش ان شاء الله باذن الله تسمعوا الاخبار اللي تفرحكم. صاير راني خرجت من عندهم، وكما راكم تشوفوا الناس مازال دايرة la chaîne. على كل حال الحمد لله تلاقيت ب agent ناس ملاح وهدرنا، وقلت لي لا ما كاش منها. قالت لي الناس، قالت لي اللي داخلين بلا فيزا، قالت لي normal، قالت لي يقدر يدير la demande تاعه، يدير ال manifesta تاعه، قالت لي ويدي carte résidence. قالت لي mais قالت لي الحاجة اللي très importante في ال dossier تاعه، قالت لي لازم يكون عنده minimum 12 تاع les fiches de paie. قالت لي والحاجة الثانية اللي هي قالت لي ال casier judiciaire، قالت لي ما يكونش فيه مشكل. قالت لي وهذه كاع تعرفوها، حاجة باينة قضية ال casier. نتمنى ان هذا الفيديو خويا اختي اللي راكم راح تشوفوه ان شاء الله ت partager وه max، باه ان شاء الله راه كاين بزاف خاوتنا راهم décidés على البرتغال وخلعوهم بهذه تاع 2024، parce que الهضرة راهي قوية في les réseaux sociaux. البرتغال ça y est ما ولاتش مثل الحراقه، اللي دخل بلا فيزا غير ينسى. هذه هضره ما كاش منها. ها كما راكم تشوفوا من قلب الحدث راني. الحمد لله، يعني اللي وفق ربي وجبت لكم une information اللي باذن الله راح تزيد courager كم وتخليكم ديروا البرتغال في راسكم. وراني نعاودها لكم، البرتغال ارض الاوراق، نعم فعلا ارض الاوراق، وربي يوفق الجميع. ونتمنى ان شاء الله تقدروا هذه المجهودات البسيطه، يعني البسيطه، يعني لانها تستاهلوا كل خير. وهذا الواجب تاعي انا انكم ت partager وا هذا la vidéo. نطلب منكم فقط ال partage ال partage ال partage باه يوصل اكبر عدد ممكن هذا la vidéo، لان راه كاين بزاف خاوتنا حراقه راه درك حكمهم stress كبير، الهضرة راهي قوية بزاف. المهم l'essentiel رانا كملنا مع هذه الحكايه، وكالعادة كان معكم اخوكم انور vlog من قلب الحدث ومن ارض الاوراق. اي انسان عنده اي استفسار او اي سؤال يقدر يتواصل معي على الانستغرام او على التيك توك. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة فطوركم، والقاكم في فيديو قادم والسلام.